عيادة اكتيفيتي في اكتيفيتي. حياكم الله من جديد مستمعينا، وحيا الله ضيفنا دكتور مؤمن الخواص، استشاري ورئيس قسم الأطفال وحديثي الولادة. صباحك الله بالخير دكتور مؤمن، أهلا وسهلا. أهلا، صباح الخير صديقات، صباح الخير يا مرحبا، كيف حالك؟ عساك طيب؟ ربنا يبارك في عمرك. الحمد لله، يسعدك ربي. اليوم دكتور راح نتكلم على مرض يعني يصيب الأشخاص في مختلف الفئات العمرية، لكن ممكن يكون خطر جدا على الأطفال، اللي هو السعال الديكي. ممكن الواحد يقرأ بمواقع أو شيء يشوف السعال الديكي، إنه وش السعال الديكي هذا بالضبط؟ تفضل دكتور مؤمن. السعال الديكي استاذ دلال ليه اسم الانجليزي بتاعه، اسم البرتصص، او الاسم العربي القديم اسمه الشهوق. الشهوق جاي من الشهقة. تمام. هو عباره عن مرض بكتيري بيصيب الجهاز التنفسي للاطفال، بيتسبب في نوبات من سعال حاد بيشبه بالضبط صيحه الديك، وهو بيصيب الجهاز التنفسي العلوي والرئتين. نعم. البكتيريا المسببه للسعال الديكي بنسميها البورتوديلا برتصص، عشان كده سموه البرتصص. اوكي. العدوى بتنقل من طفل المصاب للاخرين عن طريق الرذاذ، اللي هو ناتج نتيجه السعال او الضعطاس او البصقه. نعم. باكتشاف اللقاح السعال الديكي يا استاذ زلال، كان المرض ده خطير جدا واشد فتكا للاطفال في المراحل الاوليه من عمرهم. نعم. بعد ما ظهور اللي هو التطعيم او الطعم للمرض السعال الديكي والامراض الثانيه، اصبح يصيب الاطفال بس صغار السن اللي هم لسه ما كملوش دور التطعيم الاساسي بتاعهم. وكذلك برضو السعال الديكي شفناه في الاطفال، في الناس بقى المراهقين والبالغين اللي هم عندهم ضعف في المناعه، بدا عندهم الجرعه اللي كانوا خدوها هم اطفال بدات تقل، وبدات المناعه عندهم تقل، فبدا بعد كده السعال الديكي يظهر عندهم. نعم. نادر جدا ان احنا نشوف حالات وفاه مرتبطه بالسعال الديكي، ولكنها بتكون اكثر شيوع في الاطفال اللي هم الرضع، اللي هم من عمر يوم لعمر 6 شهور. عشان كده مهم جدا ان احنا برضو بنيجي نطعم النساء الحوامل والناس اللي هم بيكونوا برضه متصلين بالاطفال الرضع، اللي هم الممرضات اللي في الحضانات واللي هم اللي قاعدين بالنيرسري وهكذا. نعم. طيب ايه هي مده؟ احنا قلنا اي مرض بكتيري قبل كده يا استاذ دلال بيخش الجسم لازم يكون ليه حاجه اسمها فتره الحضانه. صحيح. هي فتره الحضانه هي فتره الاكتساب الفيروس او البكتيريا المسببه للمرض، الميكروب المسبب للمرض، وظهور الاعراض. بالنسبه للبرتصص او بالنسبه للسعال الديكي بتبقى من 7 ل 10 ايام. المرض ده بيمر ب3 مراحل، واخطر مرحله فيهم في نظري هي المرحله الاولانيه. نعم. المرحله الاولانيه عباره عن ايه؟ عباره عن رشح بالانف، رشح بسيط جدا بيجي بعد كده مع زكام او احتقان بالانف، عين الطفل بتحمر وتدمع، يبدا مع حراره وسعال خفيف. طبعا الاعراض دي كلها في الاول كده بتشبه اعراض مثلا دور البرد البسيط، دور الانفلونزا، التهاب الجهاز التنفسي العلوي. فبالتالي ممكن تمر المرحله دي على اي حد من غير ما ياخد باله ان دي بدايه السعال الديكي. نخش على المرحله الثانيه بعدها باسبوع او اكتر، يبدا الكحه شديد سوء، يبدا يتراكم المخاط السميك داخل مجاري الهواء، يبدا الطفل يتنفس بصعوبه، بتعمل حاجه كحه شديده جدا لا يمكن السيطره عليه. تبدا بتيجي في نوبات كده، يعني كذا مره يكح كذا كحه ورا بعض شديده جدا، وبعدين الكحه دي بتنتهي بان هو يبدا يرجع يطيب. تمام. الكحه دي برضو يبقى معاها احمرار وزرقه بالوجه وارهاق شديد. هذه الاعراض اللي توضح عليه، دي الاعراض بقى. هي الاعراض اللي اول ما تحصل كده نقول خلاص احنا كده عرضه للسعال الديكي، ونبدا نشوف هنتصرف معاه ازاي. نعم. الكحه اللي هي الاخيره دي بتنتهي بشهقه مرتفعه الطبقه بتشبه بالظبط صوت الديك. المرحله الثالثه بقى ودي مرحله ودي اخطر مرحله فيها، ولو وصلنا فيها طبعا يبقى صعب قوي، ان احنا الطفل ما بيستطيعش ان هو الطفل ما بيكحش، خلاص الكحه وقفت خلاص عنده، فهنفتكر ان هو اتحسن. لا، ما اتحسنش، بيزداد صعوبه في التنفس، واحيانا التنفس يتوقف لبعض الوقت البسيط جدا، يبدا نفسه يقف. المرحله دي خطيره جدا، ونبدا فيها نتحرك ونبدا نشوف العلاج بتاعنا ايه بالظبط. طيب انا كأب او ام يا استاذ دلال امتى اروح للدكتور؟ هل انا اول ما ابني كحه كده بسيطه ابدا اروح بيه للدكتور؟ طبعا لا، هو لازم يكون الكحه دي سعال شديد جدا مصحوب بقيء مستمر. الكحه دي مصحوبه بلون ازرق او احمر في الوجه، او اتنفس بصعوبه، او يتوقف التنفس لفتره طويله، او الكحه مصحوبه بقول زي ما كنا بالشهقه اللي قبل كده اللي هي شكل صوت الديك بالظبط. طيب ايه هي مضاعفات المرض دي؟ اول حاجه طبعا هنقول المرض بيصيب الاطفال الصغيرين شويه، فمن كثر الكحه وشدتها ممكن يحصل كدمات او تشقق في الضلوع. من كثر حلقه الكحه نفسها او الكحه المستمره يبدا الضلع بتاع القفص الصدري يتكسر، او يحصل تشقق فيه، يحصل فتق في البطن،
يحصل نزيف بالاوعيه الدمويه للجلد والعين، يبدا يحصل حدوث نزيف بالمخ في الاطفال العرضه للنزيف بالمخ مع تلف بالدماغ، يحصل التهاب رئوي، يحصل جفاف وفقدان الوزن بسبب صعوبه الكحه، لان احنا قلنا الكحه دي بتكون مصحوبه بقيء مستمر، فالقيء المستمر ده هيدخل الطفل في جفاف، وبعد كده في حاجه اسمها صدمه نقص السوائل. طيب نعم. ازاي اشخص انا يعني كأب او ام في البيت، ازاي اشخص الاول؟ لانه فعلا مثل ما كنا نقول دكتور مؤمن، يعني الام والاب يشوفون الطفل يكح عادي فيقولون كحه طبيعيه، يعني عطوها اي دواء وخلاص. بالضبط يا فندم. دلوقتي احنا قلنا هي اسهل واول واخطر مرحله هي المرحله الاولانيه، لانها بالظبط شبه الناس البرد، شبه الانفلونزا والنزله الشعبيه. يبقى انا لازم اخد بالي ما اعملش اي كحه تيجي للطفل. حضرتك اتفضلتي قلت لي اي كحه تيجي للطفل او اي شويه برد او حاجات زي كده، اتصل طبيبي، ارفع سماعه التليفون، اكلم الطبيب بتاعي، والله انا ابني عنده كذا كذا كذا، استدعي ان انا اجي لك او استدعي ان انا ادي له علاج ايه بالظبط. مش هخسر حاجه خالص، وحتى رحت زرت الطبيب وشفت ايه الموجود بالظبط او ايه اللي انا اقدر اتعامل مع الطفل في بعض الاحيان. تمام. التشخيص احيانا يا استاذ جلال بيبقى عباره عن بس ان انا كطبيب اول ما الطفل يخش عليا العياده واسمع صوت السعال، خلاص تشخص بقت سعال ديك. نعم. نيجي بعد كده نعمل حاجه اسمها، احنا بقى كاطباء لما يجي الطفل ده في العياده نبدا نعمل له حاجه اسمها مزرعه فم وحلق لاكتشاف البكتيريا المسببه للمرض. نبدا نعمل حاجه اسمها مسحه من الحلق او مسحه من الفم، ونبدا نعمل حاجه اسمها مزرعه بكتيريا ونشوف البكتيريا هل هي الموجوده فعلا البوديلا برتصص ولا حاجه ثانيه غيرها. نعم. الحاجه الثالثه ابدا اعمل حاجه اسمها صوره دم كامله. صوره الدم الكامله بتوريني ان في زياده في ارتفاع كريات الدم البيضاء. يبقى هنا اقدر افرق بين ده، هل ده مرض بكتيري ولا مرض فيروسي بارتفاع عدد كريات الدم البيضاء. لو ارتفع كريات الدم البيضاء يبقى ده مرض بكتيري، وابدا اروح على طول ناحيه السعال الديك. الحاجه الرابعه ان انا ابدا اعمل اشعه على الصدر، اشوف اذا كان في اي التهاب رئوي لا قدر الله، او في سوائل على الرئه، او في اي شروخ او اي حاجه في الضلوع، اي حاجه موجوده على الصدر هتبان. نعم. طيب دلوقتي العلاج والادويه يا استاذ دلال، اول حاجه في العلاج المنزلي، انا قبل اروح للدكتور ابدا اعمل حاجات كده في البيت، وامتى اروح امتى احجز الطفل ده او ابدا انومه في المستشفى. اول حاجه العلاج المنزلي ايه بقى؟ الراحه التامه في السرير. ما ينفعش طفل يكون عنده سعال ديكي ويبدا يلعب ويجري ويتنطط، هيزود عنده الكحه وهيزود عنده الموضوع. نعم. ثاني حاجه يبدا يشرب كميات من السوائل لتجنب حدوث الجفاف. احنا قلنا مع السعال الديكي المستمر او الكحه المستمره في قيء، فبالتالي لازم اعوض السوائل المفقوده. ابدا اديله وجبات صغيره متكرره على مدار اليوم، واتجنب الوجبات الكبيره. ما ينفعش اديله وجبه كامله دسمه مره واحده هيرجع، فابدا اديله حاجات كده سمول فريكوينت ميلز، حاجات صغيره جدا كده على مدار اليوم كله، يبدا يبدا يتقود بيها ويبدا ان شاء الله مناعته تزيد. الحاجه الرابعه ابدا انقي الهواء من الابخره والادويه والدخان. يعني ما ينفعش طفل عنده سعال ديكي ابدا ادخن جنبه او اشغل البخور او اشغل اتربه جنبه، ما ينفعش. نعم. الحاجه الرابعه احنا قلنا الطفل ده بتنقل العدوى من الطفل المصاب للناس اللي حواليه او الاطفال اللي حواليه عن طريق الرذاذ، يعني عن طريق العطس والكحه والبصق. ففي الحاله دي لازم يرتدي ماسك للطفل المريض بحيث ان هو ما ينقلش العدوى للاطفال اللي حواليه. طيب دلوقتي امتى اودي الطفل او امتى الطفل ده يحتاج ان هو يتنوم بالمستشفى؟ اذا كان طفل عمره يوم حتى عمره 6 شهور لازم يتنوم بالمستشفى حتى لو كحه بسيطه. نعم. وبعدين نبدا الطفل ده نديله العلاج ونبدا نعمل له عمليه عزل عن باقي الاطفال الموجودين بالاسم الاطفال، ونبدا نديله السوائل عن طريق الوريد لتجنب حدوث الجفاف. الاطفال الاكبر سنا زي ما قلنا قبل كده والبالغين ممكن عليهم في البيت سهل جدا، مش اي مشكله خالص. طيب هل هي المضادات الحيويه ليها رول؟ طبعا ليها رول، لانه مرض بكتيري. فبالتالي الطبيب المختص بيعمل سيلكشن للمضاد الحيوي اللي هيغطي الميكروب ده ويبدا يدي الطفل، وان شاء الله بربنا يتم شفاعه على خير. طيب المرض ده مرض بكتيري، فاي مرض بكتيري منظمه الصحه العالميه طبعا بالتعاون مع وزارات الصحه في كل الدول العالم بدا يعملوا حاجه اسمها الجدول التطعيمات الاجباري. بداوا يعملوا تطعيم للسعال الديكي ده، حطوه كمان مع مرضين مشهورين جدا وكانوا مشهورين جدا الفتره اللي فاتت، اللي هو الدفتريا اللي بيسموه الخناق، او التيتانوس اللي هو الكزاز، وسموا التطعيم ده الدي تي بي او الثلاثي المعروف بين الناس اسمه الثلاثي البكتيري دي تي بي. الدي تي بي ده بيتاخد عن سن 2 شهر وعن سن 4 شهور وسن 6 شهور وسن سنه وسن سنه ونص ومن 4 ل 6 سنوات اللي هو سن دخول المدارس. نعم. طيب دلوقتي هل انا كده خلاص انا كده غطيت كل حاجه بالوقايه؟ غطيت الى حد ما بالوقايه. في بقى حاجه اسمها الحقن المعززه اللي هي البوستر دوز. البوستر دوز دي بتتاخد بقى للناس المراهقين من سن 11 سنه الى سن 16 سنه، تبقى المناعه عندهم تبدا تقل شويه،
بيبدا الافكت بتاع التطعيم اللي خدوهم اطفال صغيرين بدا يقل شويه، فابدا اديهم جرعه منشطه عن سن 11 سنه لسن 16 سنه. نعم. السيدات الحوامل اللي هو قبل سيدات الحوامل اللي هم ممكن يكون ابنهم او بنتهم المولود بعد كده عرضه للسعال الديكي، ببدا اديهم التطعيم السعال الديكي عند الاسبوع ال 27 لحد الاسبوع 36 من الحمل. وده بيعطي مناعه للطفل الرضيع في اول ايام او اول شهور من عمره لحد ما يبدا التطعيم الاساسي يعمل كفرنج للميكروب نفسه. تقريبا دي كل حاجه بالنسبه جميل جدا. يعني انا تو وصلني سؤال يقول انه يعرف ولده اذا عنده سعال ديكي اذا في صفير في الصدر، ممكن هذه حالات قصدي اعراض متقدمه دكتور مؤمن ولا لا؟ الصفير لا يا فندم، لا الصفير في الصدر ده عاده بيكون حاجه اسمها البرونكيال ازمه اللي هي حساسيه الصدر. فرق كبير جدا بين الصفير بالصدر ان انا اسمع ويزس، ده بنسميه ويزس. الويزس اللي هو صفوره طالعه من الصدر، او انا اسمع صوت كحه شديده بتنتهي بشهقه، دي هو ده السعال الديكي بالظبط. صوت الديك كحه معروفه يعني حد بناء على الاسم هو يشبه صوت الديك بالظبط. هي بصوت لو حد سمعها مره في حياته عمره ما هينساها. بالتالي بنقدر نفرق بينها وبين طبعا الامراض الثانيه بتاع الامراض الصدريه يعني، واهمها اللي هي حساسيه الصدر اللي هي برونكيال ازمه. نعم. الله يحفظك يا دكتور مؤمن، ومثل ما استمتعنا معك بهالمعلومات في بدايه هالاسبوع، اتمنى لك اسبوع حافل بالنجاح والمفاجات الجميله. شكرا لك. يحفظك ربي، يا اهلا وسهلا. مستمعينا كل الشكر والتقدير لضيفنا دكتور مؤمن الخواص، استشاري ورئيس قسم الاطفال وحديثي الولاده. عياده اكتيفيتي في اكتيفيتي.